الصوت واللغة وللأورتوفونيا تقنياتها، كما علم النفس العيادي له تقنياته، مثلا تقنية الغوغشا، تقنية لونتروتيان كلينيك. الأورتوفونيا لها تقنيات لويش، تقنيات الاسترخاء، تقنيات بوغيل إلى آخره. والتقنيات تتطلب إلى بحوث علمية لاكتشافها، والبحوث في الأورتوفونيا بحوث متعددة الفروع تسجل في إطار مصطلحات علم النفس، اللسانيات، الطب البيولوجي والصوتيات الفيزيائية. وشنو هذه؟ عيط عيط. ها؟ حمرا. مليح. وهذه؟ طفرة. مليح. عاود. طفرة. زيد عاود. طفرة. تخي بيان. وهذه؟ وهذه؟ خضرا. مليح ياسين. هذه وهذه؟ حمرا. حمراء. كيف كيف ولا لا لا؟ كيف كيف. تخي بيان. حجرة كاين حجرة طبعا بها الجداب وتتركي. ياسين كما تلاحظون يخرج الكلمات بصعوبة ويتلقى تمارين دورية لدى طبيبة الأورتوفونيا بمستشفى أثنية السيدة إبراهيمي. التمارين أثبتت عن أهميتها البالغة كما توضحه هذه السيدة لطبيبة الأورتوفونيا. أنا أم لطفلة مونغوليان قريب عندها 6 سنين. كي زادت عندي بنتي ما كنتش عارفة بلي مونغوليان، حد ما قال لي. واكثر من هذا بنتي زادت ما تشوفش، كانت عندها كاتاراكت كونجينيتال. دونك الحاجه الاولى اللي كانت تهمني هي عيونها، درت لها عمليه جراحيه الحمد لله ولات تشوف. وكانت بنتي ايبوتونيك، يعني في جسمها فاشل كامل، كانت ما تمشيش، كانت ما تهدرش، ما تبسمش حتى. توجهت الى اطباء ليوجهوني لعند ديزورتوفونيست، وشفت لورتوفونيست اللي راهي قدامي، عاونتني بزاف، ديت لها دي سيونس دورتوفوني اي سي دو لا كو توت ا ديماري. درت لها دي سيونس دورتوفوني افيك دو لا بسيكوموتريسيتي. بنتي بدات تضحك، بدات تقول بابا، بدات تقول ماما، بدات تتحرك، بدينا نحركوا لها في العضلات تاعها والحمد لله بدات تمشي. أحضر دكتوراه تحت عنوان تحسين اللغة الشفوية عند الطفل المنغولي، وهذه التقنية طبقت على فئة من الأطفال المعوقين، والحمد لله أعطتني نتائج. ونلاحظ الآن حتى الأطفال من قسنطينة، من باتنا، من عنابة يجيو خصيصا لي عندي أنايا من أجل تطبيق هذه التقنيات، لأنهم سمعوا هناك مختصة في أمراض النطق اهتمت بهذه الفئة التي فترة غير محدودة. مع مين؟ أنا طبقتها طيلة عامين. سامية طفلة كانت لا تستطيع حتى النطق بسبب مرض البحة، وإن تكلمت فإنها لا تسمع. بعد 2 سنين ها هي تتكلم ونسمعها جيدا. أقرأ في ثانوية أولى ثانوي. وكل يوم كل 4 تجي هنا؟ كل سمانة نجي، مرة بالأحد مرة بالأربعة، مرة كل سمانة نجي. وكي كنتي صغيرة كنتي هكذا ولا؟ إيه كنت مبحبحة. زدتي هكذا؟ إيه. وفي الدراسة كيف قبل؟ نقرا بصح ما كنتش نرفع صوتي. وكلا تحسنت. ما مي كري. علماء اكتساب اللغة يعني برهنوا بأن اللغة تكتسب في 3 سنين. كي يكون طفل في عمره 3 سنين، le registre adulte est adopté à l'âge de 3 ans. Alors, si au-delà de cet âge, l'enfant ne parle pas ou parle à travers des gestes, il faut absolument consulter un spécialiste. بالنسبة للكبار غالبا ما نتلقى حالات الحبسة لافازي.
حالة الحبسة هذه تعد من أخطر الحالات التي يتلقاها المختص في الميدان، بحيث يكون إنسان لبس عليه 40 سنة 28 سنة حتى 60 سنة لبس عليه، وإذا به يصاب بصدمة دماغية تروماتيزم كرانيان أو AVC أكسيدون فاسكولار سيريبرال، فيفقد الكلام، وهنا نسميه بحبسة بروكا أو لافازي دو بروكا. إذن لافازي دو بروكا يفقد الكلام تماما، لافازي دو بروكا يفقد الكلام تماما ويصاب بشلل نصف وجهي وشلل نصفي عام. إذن هذا المصاب لابد نتكفل به ونهتم به، وهناك تقنيات تعالج هذه الإصابات، وكما قلت هي إصابات خطيرة جدا، بحيث يكون إنسان لبس عليه في مندمج الناحية الاجتماعية، وإذا به صدفة يفقد الكلام. لماذا ركزت على جانب علاقة الأم بالطفل في ظاهرة التأتأة؟ إن تركيزي على هذا الجانب لم يأتي هكذا بشكل اعتباطي، لكن جاء نتيجة لأهمية الجانب العلائقي الذي يربط الأم بالطفل. فالدراسات العديدة في علم النفس المعاصرة أساسا أكدت على أن لعلاقة الأم بالطفل تأثير في نفسية ابنها، يعني في نفسية الطفل. فمثلا كيف ذلك؟ فمثلا إذا ما اتسم سلوك الأم ربما بالقسوة أو بالنبذ أو بالحماية المفرطة، حتى حين تكون هناك حماية مفرطة، ففي هذه الحالات نلاحظ اضطراب في المستوى العلائقي، وبالتالي فإن يكون هناك تأثير في نفسية الطفل في شخصيته، وهذا التأثير يتعداه إلى كلامه، إلى طريقة كلامه وإلى طريقة يعني نطقه، وبالتالي قد يؤدي إلى ظاهرة التأتأة، يعني قد يساهم في إحداث هذه الظاهرة. نعم. إذن فمشكلة هؤلاء الأطفال لها حل في علوم الأورتوفونيا والأبحاث المتقدمة أكدت ذلك، حتى وإن تعلق الأمر بالذين يعانون من تأخر عقلي. هؤلاء الأطفال تختلف معالجتهم عن الذين يعانون فقط من مشكل النطق، أو كما توضحه الأستاذة راضية. هناك الأطفال اللي بولي هانديكابي تبو عنده عدة إعاقات في نفس الوقت، وهذا يصعب تدخلات المختص. والأورتوفونيست وحدها عمرها ما تقدر تعمل حاجة. الآن عمل تاعي غير مع الأم برك. Si j'ai un vœu à formuler dans ma conclusion, c'est de demander aux services compétents, aux autorités compétentes, entre autres au ministère de l'Enseignement supérieur, d'essayer de nous donner les moyens adéquats pour développer cette discipline. C'est une discipline très jeune, qui a de l'avenir, compte tenu du nombre d'handicapés. Je ne pourrais pas m'avancer sur des statistiques que j'ignore, mais je sais qu'il y a pas mal d'handicapés sur le plan vocal, sur le plan du langage, des retardés du langage. Et c'est très important. Il faut que le ministère nous donne ces moyens de manière à pouvoir travailler en paix. السيدة عرجون دكتورة دولة في اللسانيات تحضر دبلوما في الأورتوفونيا. إنها ترى في علم النطق والكلام التكملة الأساسية والمهمة بالنسبة لعلوم النفس واللسانيات. Je suis linguiste de formation, j'ai toujours travaillé en linguistique, etc. Et là, je me suis tournée vers l'orthophonie parce que c'est quelque chose d'abord qui est passionnant, exaltant et qui est pratique, parce que j'ai vu avec Madame Zellal, j'ai vu des enfants rééduqués. J'ai suivi des rééducations et c'était pathétique, c'était touchant, et c'est comme ça que moi-même je suis venue vers l'orthophonie. Par conséquent, il va de soi et il irait de soi que cette branche, cette discipline soit quand même autonome. Je ne comprends pas pourquoi elle est toujours mise en second plan. Vous voyez, alors que normalement c'est elle qui est l'essentiel. La linguistique, pourtant c'est une matière qui est connue depuis longtemps, eh bien il me semble que la linguistique reste toujours théorique. Ça n'est pas pratique. Vous voyez, sur le terrain même. Parce que sur le terrain même, on a besoin de méthodes pour rééduquer, pas pour rester comme ça dans le vague. Parce que moi, ma thèse d'État, c'est ce que j'ai remarqué. C'était beau, mais ça restait purement théorique.
لكن الآن avec l'orthophonie justement, on essaiera de faire ce que moi j'ai travaillé pendant des dizaines d'années, on essaiera de l'appliquer pour rééduquer des enfants. الأورثوفونية تحتاج إلى علم النفس وإلى مساعدة النفسيين. إلى ساعدوها dans une perspective constructive, c'est très bien. وغيلا يواصل يعني في لاسفيكسي دو سيت ديسيبلين، لازم الأورثوفونية تخرج من معهد علم النفس، ما تبقاش معهد علم النفس. أنا النصيحة اللي نعطيها لكل الأمهات والأولياء بصفة عامة، كي يزيد عندهم طفل معوق ذهني ويعرفوا في يعني الوقت اللي يعرفوا باللي الطفل تاعهم راه معوق ذهني، يا لو كان يكون عنده أسبوع أو أسبوعين في عمره، لازم يتوجه إلى ناس متخصصين في هذه الأمراض، ناس أورتوفونيست كما يقولوا. والأورتوفونية هي المفتاح، هي اللي تحل لهم كل الأبواب. كي يتعلم الطفل الأورتوفونية يعني الهدرة، بالهدرة هذيك يتعلم كل حاجة. وأنا سبقت وبعث لك هنا للمركز الناس كنت تلاقيتهم يعني بصدفة، عندهم أطفال في عمرهم شهرين و3 شهور كيما هذاك الصغير مروان، وكيما شحال من واحد يكبعتهم لك، وبديتيهم يعني في عمر يعني كيفاش يقولوا ناج بريكوس، يعني كانوا صغار خلاص، والحمد لله راكي شفتي نتائج. وهكذا اللي تكون النتائج، لاخاطش نعاود نقولها ونعاود نركز، الأورتوفوني هي المفتاح لكل يعني الأطفال المعاقين ذهنيا. والتي لديها صعوبات في النطق يمكنها أن تتصل بالجمعية الجزائرية للطب الأورتوفوني. هي جمعية حديثة العهد بعمر العام فقط، فيها مختصون يعلمون هؤلاء كيف ينطقون أفضل. نصر عيد صالح. قولها سي تري بيان، قولها بصح ما سمعتكش. قول سي تري بيان انكور، زيدي فوالا. يبقى هكذاك، اعمل هكذا كيما تاتا فوالا. اي شو فوالا، ودك دخلوا غير شويه، دخلوا خلي كيما راح بصح دخلوا شويه هكذا. شو فوالا. اي حل فمك شويه فوالا. اي قول بلسان كيما قبايل. اي دوفون القدام من هنا. اي ديري هنايا. اي أمينة 5 سنوات تعاني اضطرابات في النطق. إنها لا تستطيع نطق أحرف مثل الصاد، السين والزاد. فالحالة تمثل ما يسمى بتسرب الهواء من الأنف. الحصة العيادية تدرس الحالات التي تكونون قد لاحظتم بحضور عدد قليل من المختصين، لأنه يصعب إعادة تربية المريض أمام جمهور كبير. الجمعية الجزائرية للطب الأورتوفوني تلقت دعما ماليا من وزارة الداخلية والجماعات المحلية إلى جانب إمكانياتها الخاصة. هذه آخر حصة لها بالنسبة لهذا الموسم، لتستأنف عملها في سبتمبر المقبل. حي مزغيش في